السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إني أدرأ بك في نحور أعدائي، وأعوذ بك من شرورهم. رب اكفينيهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. واجعلنا يا ربنا حتى نلقاك سلما لأوليائك، حربا على أعدائك. نحب بحبك من أحبك، ونعادي بعداوتك من عاداك. واجعلنا مفاتيح خير مغاليق شر، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. مصر الجديدة، السبت 6 ذو القعدة 1433 من العام الهجري، الموافق 22 سبتمبر 2012 من العام الميلادي. واستفتاءنا: كيف استقبلت تأييد المحكمة الإدارية العليا لزوال وجود مجلس الشعب؟ انزعاج، ترحيب، لا أهتم. عندنا أول خبر الحقيقة قبل ما نرجع نعلق على بعض الهمج الرعاع الذين يتبعون كل ناعق. الإدارية العليا تؤيد حكم الدستورية بحل مجلس الشعب بأكمله. أصدرت الدائرة الأولى بالمحكمة الإدارية العليا برئاسة المستشار مجدي العجاتي نائب رئيس مجلس الدولة النهاردة حكما قضائيا بتأييد الحكم الصادر من المحكمة الدستورية العليا في 14 يونيو الماضي بعدم دستورية بعض مواد قوانين مجلس الشعب وما يترتب على ذلك من آثار، أخصها حل المجلس الذي تم انتخابه على أساس هذا القانون بأكمله. وقالت المحكمة في حيثيات حكمها إن مجلس الشعب الذي تم انتخابه بعد ثورة 25 يناير قد زال وجوده بقوة القانون وفقا لما ذهبت إليه المحكمة الدستورية العليا في حكمها الصادر في 14 يونيو بعدم دستورية بعض مواد قانون مجلس الشعب الذي تكون هذا المجلس على أساسه. جدير بالذكر إن المحكمة أجلت الطعن الذي أقامه المهندس أنور صبحي درويش مصطفى الصادر لصالحه الحكم من المحكمة الدستورية بعدم دستورية بعض مواد قانون انتخاب مجلس الشعب وتم بناء عليه حل المجلس، وهو الطعن الذي نظرته المحكمة أيضا اليوم وقررت فيه التأجيل لجلسة 15 أكتوبر المقبل. هنحاول نتصل بحد من أساتذة القانون الدستوري الحقيقة نتابع معاه ده. أنا سعيد جدا الحقيقة، لأن أنا عارف الانزعاج والتوتر والعياط والصراخ واللي كان هيعملوه حمدين صباحي والبرادعي والمجموعة اللي معاه وال30 حزب بتوع غزوة الأحزاب اللي اجتمعوا مع بعض كلهم دول. على الأقل ماشي، في تكلفة هتيجي للدولة تاني وإرهاق للناس، لكن نشوف مجلس الشعب اللي جاي ربما إن ربنا سبحانه وتعالى يوفقهم إن هم اللي يكونوا الأغلبية. نشوف هيديروا مصر إزاي وإيه التشريعات اللي هتحصل إن شاء الله. ولو إني بإذن ربنا سبحانه وتعالى أثق إن شاء الله إن ربنا قدر الخير لمصر في المرحلة اللي فاتت دي، وإن شاء الله كل الخطوات المقبلة رغم أنف الحاقدين والمتآمرين والفاسدين والمرتشين واللي بيسافروا على الإمارات واللي بيدبروا مع الإمارات وضحي خلفان والفريق أحمد شفيق ومحمد أبو حامد اللي كنا زعنا في حلقة ما كنا بنتكلم عن الهجرة الشرعية إن محمد أبو حامد هيسافر الإمارات. لما اتصل بي الناشط محمد عثمان قال لي ده هيسافر الإمارات، ازاي يسافر وعليه ومطلوب وكلام من ده وحساباته في البنوك. قالوا ايه انتوا بتقولوا اي كلام في الفاضي، وفعلا سافر الامارات. وما ادراكم ما السفريه وايه الاتصالات اللي بتيجي للواحد عشان بيتقال ايه اللي بيدور منهم وايه الكاشات اللي بتنزل مصر. عايزين باي ثمن يوصلوا للناس احساس احباط ان البلد مش هتقف على رجليها. ودينا شفنا التيار الشعبي الثالث امبارح، المفروض ان هو كان يتكلم عن برنامجه وعن فكرته وعن اهدافه، انما فضل يسقط حكم المرشد ويرقصه ويطبله. وحمدين صباحي المؤمن جدا يقول لك وما النصر إلا من عند الله سبحان الملك. يعني معانا الدكتور صبري السانوسي أستاذ القانون الدستوري بكلية الحقوق جامعة القاهرة. السلام عليكم دكتور صبري. وعليكم السلام، ازيك يا شيخ؟ ربنا يرضى عنك دكتور صبري. يعني حكم المحكمة الدستورية النهاردة أو المحكمة الإدارية العليا بتأييد حكم المحكمة الدستورية، هذا نهائي ولا هنفضل نخش في متاهات تاني؟ لا هو يا شيخ خالد هو نهائي، ومش عاوزين نخش في متاهات زي ما حضرتك قلت. نعم. والامور واضحه منذ البدايه، لان حكم المحكمه الدستوريه منذ البدايه ملزم للكافه، وقلنا الكلام ده كتير. ولكن للاسف البعض برضو بيفتي من القانونيين خطأ،
للمصالح السياسيه، واحنا مش عاوزين كده عشان ما نخشش في متاهات. نعم. دلوقتي اصبحت المحكمه الاداريه العليا النهارده اكدت انه لا ولايه لمجلس الدوله او للقضاء الاداري بالنسبه للحكم الصادر المحكمه الدستوريه، والحكم المحكمه الاداريه العليا هو حكم نهائي، وبالتالي فلا مجال اخر للطعن على هذا الحكم. طب الطعن اللي تم تاجيله 15 اكتوبر المقبل ده، يعني ده كلام ابن عم حديث يعني؟ بالضبط كده، هو الامر واحد، وحتى ده ما كان ينبغي ان يؤجل الى 15/10 لانه الامور واضحه، وانه لا اختصاص للمحكمه الاداريه العليا في هذا الشان، كما سبق ان محكمه النقض ايضا قضت ان لا اختصاص لها في هذا الشان، ولكن للاسف بعض القانونيين من الساده المستشارين يعني سامحهم الله هم اللي بيطولوا في الامد فقط. طيب اخر حاجه عشان وقت حضرتك، النتائج المترتبه على الحكم اللي حصل النهارده، ايه اللي هيحصل بقى المفروض؟ خلاص المفروض الناس تلتزم وما يبقاش في إثارة لهذا الموضوع، لا من جانب الرئيس كما حدث في السابق ولا من جانب البرلمان كما يأمل، وعلينا أن نسلم حقيقة بأنه مجلس الشعب لن يعود. يعني احنا مش هنضايق حد لما نقول مجلس الشعب السابق يعني؟ بالضبط كده، اصل ده امر طبيعي، يعني ده امر قانوني بحت ومحض، فمالوش لازمه ان احنا نجادل زي ما حضرتك قلت في الاول ونبقى في متاهات عشان ايه نضيع شهور وسنين من عمر مصر. شكرا جزيلا دكتور صبري السهنوسي، استاذ القانون الدستوري بكليه الحقوق جامعه القاهره. طبعا امبارح احد السفله انا محسسني ان انا رشدي اباظه، فاحد السفله يعني عامل له 500 تويته بحساب مزيف. انا من ساعه ما اتفتح لي حساب على التويتر من بعض الاخوه وبيضغطوا علينا اخش اكتب تويتات وهي موجوده ويعرفها اللي موجودين بيتابعوا التويتات دي، عملت 37 تويته فقط. اخر تويته كنت بتكلم يوم 11 سبتمبر: يا ايها المصريون اتحدوا لنصره نبيكم صلى الله عليه وسلم، فالنبي لم يكن حزبيا واروا الله انفسكم من انفسكم نصرته. دي اخر تويته كانت 11 سبتمبر، وفين وفين كنت لما بخش الحقيقه، لانه التويته هي موجوده على الهوا، اللي انا دي اخر تويته كانت يوم 11 سبتمبر من حسابي الاصلي، ودي صورتي اللي موجوده على التويته في الحساب الاصلي. في واحد من السفله، انا ما اعرفش هل هو تبع البراء بتاعت سوريا ولا عيل من العيال اللي ربنا بلانا بيهم على الانترنت، قاعد فاضي بالليل، وايه بقى، بوابه الوفد راحت واخده الخبر كأن يعني بوابه الوفد طول عمرها بتهتم بتويتاتي، مع انهم عمرهم ولا تويته من ال 37 نزلوها، لان هم ما يعرفوش الحساب الاصلي. انما الحساب المزيف قرر صحفي موجود، طبعا انا اتصلت باخونا محمد عبد الشكور في بوابه الوفد امبارح، والراجل نزل اعتذار، يعني محمد عبد الصبور لانه انسان محترم الحقيقه، عبد الشكور اسف دين ومحترم الحقيقه، فنزل اعتذار، لكن برضه سبحان الله الاعتذار ما اتشافش في المواقع، هو اللي اتشاف التويتات المزيفه، ان انا بأتاجر باخواننا في سوريا واخواتنا في سوريا، وعمال اقول ان انا عايز اتجوز سوريات، ويا ريت لو سوري عايز يتجوز مصريه ياخدها معاه على سوريا، كلام حتى متنه في منتهى القذاره، وطلعوا لنا نوع جديد من الجواز على اسمه زواج الستره. انا اول مره اسمع اسم الزواج ده. انتوا فاكرين زمان زواج الطابع وزواج الوشم وزواج البريد وزواج الكاسيت اللي كان في ايام سودة موجوده الحقيقه في النظام السابق، طلعوا زواج اسمه زواج الستره ونسبوه لي، لدرجه النهارده الحقيقه قابلني واحد في الشارع، فلما سالني ورديت عليه قلت له ده حساب مزيف، قال لي طب سامحني عشان انا شتمتك. فعايز اقول لكم الحقيقه انا مش عارف هم عايزين ايه، ولكن بناء على اللي هم عملوه الحقيقه انا قررت باذن الله من النهارده ان انا مش هتراجع عن تقديم برنامج مصر الجديده. خلاص؟ يعني افعلوا ما شئتم، طلعوا قولوا انتوا عايزينه. قبل كده قلتوا تبع نخنوخ وخالد صلاح اتصل وقدم اعتذار جريدة اليوم السابع، اصله عميل، طب ما عندناش ادله، طب اصله مش عارف ضد الثوره، اصل طب مش عارفين، عايزين يشيطنوا الشخصيه. انا لو قررت ان ابني مسجد وقالوا خالد عبد الله هيبني مسجد في 6 اكتوبر برضه هتشتم من بعض التويتريون والفيسبوكيون المتوترون اصلا، هم من انصار التيارات المحروقه قوي من قناه الناس. ولذلك انا بقول لهم الحقيقه، روى إبراهيم عيسى أبو حمالات في مسند الكذابين الذي ينتمي إليه إلى أمثالكم يقول هو حمرة، هو بيقول كده الحقيقة يعني. فأنا اسمحوا لي ولا هيفرق معايا اللي انتوا بتعملونه معايا. معانا مداخلة يا جماعة؟ معانا الأستاذ محمد عبد الشكور رئيس القسم الديني ببوابة الوفد. أستاذ محمد السلام عليكم. السلام عليكم يا شيخ خالد، ازي حضرتك؟ الله يرضى عنك ويبارك فيك. في البدايه حضرتك انا اقدم خالص اعتذاري
رغم ان انا طبعا مش عامل الخبر، والاخ الزميل اللي كان عامله في البوابه هو كان طبعا شاف تويتر باسم حضرتك، طبعا الحساب مزيف، فهو كان نشره. وطبعا فوجئنا انه الناس يعني مستقصدين حضرتك، انت محطوط في مرمى النيران ومستقصد من ناس كتيره جدا. فالموضوع اتخذ واتنشر في الفيسبوك والمواقع بصوره رهيبه جدا، لدرجه انا بعد ما حضرتك عملنا النفي وعملنا التكذيب، انا شخصيا بنفسي حاولت كتير ان انا انزل لينكات التكذيب والنفي على بعض الناس اللي كانوا معلقين، افاجئ بهم انه كلهم يعني ينسوا موضوع النفي، ومصرين في التعليقات بتاعتهم والافيهات وكده على انه ماسكين الموضوع الاصلي اللي هو اصلا كذب، اللي هو الموضوع اللي هو الكذب انه حضرتك هذا الحساب. لا هو انا بس بسأل يا استاذ محمد، يعني اشمعنى سأتزوج سوريتين؟ ليه مش 3 يعني؟ ليه مش واحدة؟ يعني ليه هاخدهم بيرت بلس كده 2 في 1 يعني؟ وحضرتك انت منزه عن كل هذا. الله يرضى عنك، العفو، كلنا خطاؤون. طب استاذ محمد، يعني انا برضو طبعا بشكرك على اعتذارك، وانا عارف ان بوابه الوفد يعني في ناس كتير في منها محترمين وامناء، وكان طبعا الاستاذ عادل صبري على راس هؤلاء، وكل الاخوه محترمين حضرتك. ما انا بقول لحضرتك وكلهم يعتبروك يعني حد محترم يعني، وحد اعلامي محترم، وكلنا يعني ما فيش اي حاجه بالنسبه لنا ضد حضرتك ابدا على فكره. ربنا يكرمك يا محمد. لكن انا بتصور النهارده يعني بالنسبه للاعلام اللي هو الالكتروني، يعني انا بتصور انه مثلا راح شاف تويتر زي كده، بعرف دايما حتى بره او في الاعلام المهني قوي تلاقيه يتصل بمن نسب اليه الخبر يقول له ده صدق ولا كذب، بحيث على طول قبل ما ينزله يقول الخبر اهو وحصل تكذيب يعني. بتشوف ايه مسألة ان احنا النهاردة يعني لا نتابع التويتات ولا نسأل صاحبها على حسابه موجود فين، ولاقي طبعا يعني ده الولد اللي كاتب التويتات كاتب له يجي 95 مليون تويت على باسمي انا، مع ان انا على مدار سنة كاملة او 10 شهور اهو ما عملتش غير 37 تويتة، واللي داخلين على الحساب المزيف 62,000، واللي داخلين على الحساب الاصلي 9,000 وشوية، والولد كاتب على الحساب المزيف كلمة بارودي، يعني ده حساب هزار. طب اللي نقل التويتر ما شافش الكلمه دي؟ المشكله كمان يا استاذ خالد في حاجه، ان انا ملاحظ ان هو الكذب هو اللي يشاع والصدق اللي بيختفي. بمعنى حضرتك انت قلت انه الحساب المزيف عليه اكثر من 62,000 حد، والثاني اقل من العدد ده، بدليل انه امبارح القراءات كلها اتجهت للخبر المزيف، الخبر اللي هو مش صادق، والخبر الثاني خد قراءات اقل، ولينا هجوم واشتماع يعني ضد حضرتك. الحمد لله والله هذا يسعدني تماما في الميزان ان شاء الله. بس حضرتك اعتبره في ميزان حسناتك، يعني انا حضرتك انا امبارح بقول لك خدت اللينك بتاع اللي هو الاعتذار، واللينك اللي هو اساسا اللي حصل فيه تصليح للخبر. كل ما الاقي حد كاتب على انه الاستاذ خالد عبد الله هيتجوز 2 من سوريا وكده، اروح باعت له اللينك اللي هو الحقيقي، الاقيه برضه يطنش ويستمر في اتجاهه، لانه دول مش مقصود بيه غير شيطنه النموذج اللي هو الاستاذ خالد عبد الله او النموذج الاسلامي بوجه عام. انا بشكر حضرتك. هو مقصود شيطنه النموذج الاسلامي وشيطنه حضرتك، بانه حضرتك برضه انت بتلقي دائما نقول عليه طوبه في الماء، فبتحرك المياه راكده، وبتعمل عامل لهم بلبله شويه، عامل لهم قلق. ده في اتحاد، وفي نفس الوقت حضرتك اللي في قلبك على لسانك زينا بتخاطب الناس. انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا استاذ محمد عبد الشكور.